في العالم، بس احنا ما بزبط عندنا في الاردن غير المدرب العربي اي بس التركيز اكثر على المغرب. لا احنا عندنا اول شيء كابتن الجوهري اجا. تيت في حلقه من الحلقات تقول لي الكره المغربيه بلا انجاز، وبالرغم من كل النجاحات اللي تحضرها غاريه الحين اهم بقول لك المنتخب الاردني غاريه خلي المغرب اذا رابع كاس العالم مش انجاز والتاهل لكاس العالم انجاز هناك مشكله. طيب خلي مشكله. مرحبا بكم في قناتكم المغرب بعيون الأجانب، القناة التي ترصد كيف ينظر إلى المغرب في مختلف القضايا والميادين بعيدا عن المجاملة وبقرب أكبر من الحقيقة. في هذا الفيديو لسنا أمام نقاش عابر أو اختلاف آراء عادي، بل أمام لحظة كاشفة على الهواء مباشرة حين حاول أحد المحللين التقليل من قيمة إنجاز مغربي تاريخي مقابل تضخيم إنجازات أخرى، وكأن الوصول إلى العالمية يقاس بمعايير انتقائية، إلى أن جاء الرد من داخل نفس الاستوديو قويا صريحا وبدون مواربة بسؤال بسيط لكنه قلب الموازين وكشف التناقض في الخطاب: هل يمكن التقليل من إنجاز عالمي بحجة اختلاف الإمكانيات؟ وهل يعقل أن يعتبر التأهل إنجازا بينما يقلل من منتخب أنهى كأس العالم رابعا؟ هنا سقطت الأقنعة وتحول النقاش من تحليل عادي إلى مواجهة فكرية فضحت ازدواجية المعايير وكشفت الكثير مما يقال عادة خلف الكواليس. قبل مشاهدة اللقطات نود سماع آرائكم بكل صراحة. هل تتغير المعايير حسب الأسماء؟ وهل يحترم الإنجاز عندما يكون مغربيا كما يحترم عند غيره؟ شاركونا آرائكم في التعليقات، ولا تنسوا دعم القناة بالإعجاب والاشتراك. والآن نترككم مع مقاطات الاستوديو التحليلي من أبو ظبي لتشاهدوا بأنفسكم كيف تقال الحقيقة عندما تطرح على الهواء مباشرة. في العالم، بس احنا ما بزبط عندنا في الاردن غير المدرب العربي صح. اي بس التركيز اكثر على المغرب. لا احنا عندنا اول شيء كابتن الجوهري اجا بعديه الكابتن حاليا عدنان حمد بعديه بعديه اجا الكابتن حسام حسن، بعدين اجا عبد الله مسفر بعدين اجا عموته، بعدين اجا جمال سلامي. هذول الست مدربين. ففي نهج اني انا دائما مع المدرب العربي. بين هذول اجا عندنا فينجادا كان ماخذ بطولة آسيا مع منتخب السعودية بس ما نجح عنا، واجا عندنا اثنين كمان اجانب بلجيكي فيتال ما نجحش، وكمان واحد انجليزي كمان كان معنا بال 2014 في كاس اسيا برضه ما نجحش. ابغي اختم جزئية ابغي اتكلم على جزئية اختم الهوية الفنية اللي فتحت لي موضوعها ونسيتها انت. ايوه الاردن شوف، وصول المنتخب الاردني الى النهائي ليس مجرد انتصار. اجل وشو؟ اكمل لك. بل انتصار لمشروعه ولعمله ولرؤيته. اتحاد استثمر بجراءه في هذا الجيل. انت كاتب الحاجات دي؟ ايه كاتبها. والنتيجه شنو؟ كيف الاستثمار بجراءه؟ عم بكمل لك. والنتيجه شنو؟ نجاحات استثنائيه. ترى انا بكمل لك. انا عندي 3 دقائق بختم الحلقه دي بكمل. اعطني الفكره. نجاحات استثنائيه. لحظه في كل البطولات. ولما نتكلم عن اتحاد ناجح يا راشد، شو كل البطولات؟ لما نتكلم عن لا مو بتحط لي 20 ما بتعديها. ما بتعديها. لما نتكلم عن نجاحات شو البطولات؟ كاس اسيا وتأهل كاس العالم. ثاني كاس اسيا يعتبر نجاح. لحظه اكبر نجاح. قاري. لحظه غيرها. رقم 2 وصوله الى كاس العالم من الادوار الاولى اكبر نجاح. لا انت قلت كل البطولات. نجاحات والبطولات. معليش نجاحات. ما عليه لا تعديها. قول نجاحات لا تقول بطولات. معليش دقيق. اوكي. رقم 3 هاي نجاحات بطوليه وحضوره. بعد نجاحات. ترى قلت نجاحات. لا تشيل. لحظه اكمل قارن الاردن بالسعوديه واكمل. زين لحظه كمل. ما عنده امكانيات. عادل لو سمحت امكانيات ماديه كمل بس ليش متنرفز؟ ما يخصها اليوم النجاحات اللي حققها. وصل جزئيتك. اهدى شوي. النجاحات اللي حققها يا راشد في البطوله العربيه في ظل غياب اكبر مجموعه من اللاعبين واميز مجموعه. ترى المنتخب السعودي كم لاعب؟ كم لاعب؟ خمسه. شو اساميهم؟ 5. شو اساميهم؟
الروابده اللي في شو اسمه الاول؟ بقول لك شو اسمه الاول؟ اسمه يا هو زين اللي عرف لنا 5 راشد. لانك سمعت في تركيا واللي في فرنسا. المهم من اليوم فرنسا اليوم رياض بتكلم رياض انت عند الاسامي علينا. لا لحظه راشد، انت معاييرك انا الحين وصلت في ختام البرنامج. خليني اكمل هذه بس لحظه انا وصلت للختام. ما يصير بس انت معاييرك للمنتخبات، انت جيت في حلقه من الحلقات تقول لي الكره المغربيه بلا انجاز، وبالرغم من كل النجاحات اللي تحضرها قاريه. الحين اهم بقول لك المنتخب الاردني قاريه. خلي المغرب لاعب مباراه نهائيه. ما تتكلم عن المغرب، ما تتكلم عن المغرب، ما تتكلم يا بس دقيقه نجاح تكلم عن الاتحاد، تكلم عن منتخب البحرين. معلش ليش طلع من الدور الاول؟ تكلمت وقلت لا ما تتكلم عن المغرب. المغرب وصل مباراه نهائيه مشجع حق المغرب. لا احنا جايين نحلل. ايوه لا تحلل الحين. زين بكمل. اليوم لما تكلم راشد لحظه اذا رابع كاس العالم مش انجاز والتاهل لكاس العالم انجاز، هناك مشكله. طيب خلي يكمل الجزئيه. في ظل الامكانيات الكرة المغربية الأردنية وضعف إمكانياتها، وهذه النجاحات يعتبر أفضل اتحاد في آسيا هو الاتحاد الأردني. رؤية وعمل وإنجاز يعتبر رغم كل زين، رغم كل شيء. أما براشد وحمد وهنا نصل إلى الخلاصة. الإنجاز لا يقاس بالصوت العالي ولا بكثرة التبريرات ولا بتغيير المعايير حسب الأسماء والميول. رابع كأس العالم حقيقة موثقة بالتاريخ، لا رأي يلغيه ولا تحليل يقلل من قيمته. احترام المنتخبات واجب، والاعتراف بالمشاريع المجتهدة أمر محمود، لكن الإنصاف يفرض أن نقولها بوضوح: لا يمكن مساواة الإنجاز العالمي بغيره، ولا يمكن التقليل من نجاح تاريخي فقط لأنه مغربي. اليوم لم ينتصر منتخب على آخر، بل انتصر المنطق على الانتقائية، وانكشفت ازدواجية المعايير على الهواء مباشرة. وما دام الإنجاز يناقش فالتاريخ وحده هو الحكم، والتاريخ لا ينسى من صنع المجد ولا من حاول التقليل منه. إلى هنا نصل لنهاية الفيديو، ننتظر آراءكم ونواصل معكم كشف الحقيقة كما هي، لا كما يراد لها أن تقال.